السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. المهم البنات، بغيت ندير معكم واحد الكيكه كتجي زوينة وبنينه وغزاله. المهم غادي نوريكم المقادير اللي غادي ندير فيها. البنات، عندي هنايا جوج دانيت في الكحل، وعندي واحد ديال الكراميل، عندي هنايا ثلاثة الخمارات حمر، عندي وحده ديال الزا، عندي هنايا ربعه ديال البيضات، وعندي هنايا كاس كبير ديال الحليب، وعندي كاس ديال سنيده، وعندي دانون ديال الفاني، وعندي كاس ديال الزيت، وعندي الخل. عندي البنات هنايا ال force، وعندي ال Moulinex فاش غادي نخلط، وعندي البنات هذه غنخليها هي التاليه، وهذا ال moule هذا المربع هو اللي غادي ندير. صافي، دابا هنايا ملي تخلط هنايا صافي، راني نخوي هادشي هذا مزيان. صافي البنات، دابا غادي ندوز غادي ندير الطحين. بسم الله، دابا نبدا ندير في الطحين. حتى كندير الطحين وانا كنخلط مزيان مزيان مزيان. كحز هادشي هنايا. شي البنات، ملي كتخلطي في Moulinex راه كيجي ساهل في التالي، كديري غير الطحين. جوج خمارات البنات صافي غادي نديرهم مع هاد الطحين اللي درت. صافي غادي نخلطهم عاوتاني مزيان مزيان مزيان. نزيد الطحين، باقي خاصني الطحين. صافي غادي نزيد معلقه ديال الخل، معلقه بركة، هانتوما البنات الخليط كيفاش كيجي. ها شي الخليط كيفاش كيجي ما ثقيل. يلا دابا غادي نخوي في هذا المول هذا. صافي البنات، هنايا راني خويتها في هذا ال moule هذا. صافي غادي ندخلها للفران وغادي نخليها طيب خاطرها. صافي هنايا البنات الكيكه وجدات، درت عليها الشوكولا حكيتها فوق منها، درت لها دانيط. صافي غنقطعها دابا طريفين، كتجي زوينة وبنينه وهشيشه البنات، ما كتحتاجش وقت بزاف. غنقطعها مربعات. كنتمنى البنات الفيديو يعجبكم، وكنتمنى ديروا قليب commentaire، واللي ما abonné ش يتابونا. وشكرا بزاف على المتابعة، تهلاو لي فراسكم وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.